ديما كنشوف الفيديوهات ديال التبوله وكيشهيوني فيها، هذه اول مرة غادي نجربها. المهم كاين لقيت بزاف الفيديوهات ديالها كيفاش كتصاوب. انا خديت اسهل فيديو، اسهل طريقه واللي فيه اقل المكونات. المهم هنايا عندي الفقوس، درت الفقوس اللي عنده الخيار ديال الخيار، ولكن الفقوس حتى هو كيجي لذيذ على الخيار. هنا عندي هاد المطيشه هادي اللي طويلة حتى هي كتجي لذيذة في الشلاضه. قطعت كلشي مربعات. وهنايا الرجله عمري في حياتي ما كليتها خضراء، هذه اول مرة. اصلا الرجله طيبة بزز باش وليت كناكلها، وهذه اول مرة غادي نجربها في salade هكا خضراء، والمذاق ديالها صراحة جا زوين. كليتها. هنايا درت الملحة، البزار وزويته بلديه، كتزيدوا الخل، ولا عندكم شي الحامض نديروا شي عصره د الحامض اولا الخل ديال الحامض. خلطتها، دقت صراحة زوينة لذيذة، شي حاجة اللي نقدر نعاود ناكلها.